مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. وبمناسبة صوم الإخوة المسلمين شهر رمضان المقرب لهم، والإخوة المسيحيين بمناسبة الجمعة العظيمة، وهو اليوم الذي صلب فيه السيد المسيح، سواء النظر تقبل الآخرون هذا القول أو لم يتقبلوه. وأنا بتأسف على الشخص اللي قام بإهانتي وبتجريحي وبيقول إن أنا بقول كلام لخبطة، سمك لبن تمر هندي، شيء ما يخصكش. أنا راجل إعلامي وصحفي غصب عنك، الشهادة اللي بتقول كده. لا، المقال النهاردة: الرئيس السيسي ينتصر وينصر المسيحيين بتصريح ناري منذ قليل على الهواء. ماذا قال الرئيس عبد الفتاح السيسي؟ قال الرئيس عبد الفتاح السيسي: تجاوزنا كلمة مسلم ومسيحي، كلنا مصريون. كل ما فعلناه خلال السنوات القليلة الماضية أكد أننا جميعا متشابهون ولا يوجد تمييزا بينهم. وكشف الرئيس عبد الفتاح السيسي في حواره مع مجموعة من الصحفيين والإعلاميين بعد الجولة التفقدية بتوشكا وبدء حصاد موسم القمح: أنا قلت مش هختلف مع حد في أفكاره، لكن لازم نحافظ على بلدنا تحت مظلة واحدة. وأكمل رئيس الجمهورية حديثه قائلا: أنا متأكد وواثق من النسيج المصري والإجراءات التي نقوم بها لتعزيز النسيج المصري بشكل كبير. الرئيس السيسي عن النمو السكاني. قال الرئيس عبد الفتاح السيسي أنه تم إطلاق خطة إصلاح اقتصادي في نوفمبر 2016 وشارك الجميع في تنفيذها. وأضاف الرئيس السيسي في مقابلة مع مجموعة من الصحفيين والإعلاميين عقب زيارته إلى توشكا وبدء موسم حصاد القمح: وفي عام 2011 كان لدينا 80 مليون نسمة، والآن يبلغ عدد السكان 104 ملايين. وتابع الرئيس عبد الفتاح السيسي: هل حجم النمو للدولة المصرية يكافئ عدد سكانها؟ احنا بنجري لتنفيذ المشروعات التنموية، وعنصر الزمن هو الحاسم. وأضاف الرئيس السيسي: كنت أتحدث خلال السنوات القليلة الماضية عن أهمية سرعة تنفيذ المشاريع لسد الفجوة بين نمو البلاد ونمو الشعب المصري. وأشار الرئيس السيسي إلى أنه إذا لم نتحكم في النمو السكاني فلن نشعر بتحسن الوضع الاقتصادي. كما أعبر عن امتناني وعن كل سروري بما حدث من تعليقات إيجابية أو سلبية. لقد قلت أن السيدة التي كانت في مترو الأنفاق قامت بالضرب وبالسب وبالشتائم لفتيات مسيحيات، ولكن اكتشفت في الأمر أنهم مسلمات، وسواء كانوا مسلمات أو مسيحيات فكلنا مصريين وكلهن مصريات. إننا لا نريد أن نرغب في هذه السيدة وفي هذه الأفكار المتسولة من الأفكار الوهابية. حقا إنها أفكار شيطانية. ليس من حق أحد أن يدين أي شخص، ليس من حق أحد مهما كان أن يدين أو أن يحاكم شخص، لأن الله الوحيد الذي يحاكمنا على الأرض أو السماء. نعم، هناك قانون أيضا يحكمنا في الأرض، والقانون هو الذي كان الله سبيلا في وضعه عن طريق الأشخاص. إننا شعب مصر الحبيب، الشعب الذي تزال وما تزال المواطنة بيننا. لا فرق بين مسيحي أو مسلم، لا فرق بين قبطي مسيحي أو قبطي مسلم. كلمة قبطي يعني مصري. كلنا مصريون، كلنا أخوة، كلنا من أب واحد، أبونا آدم وأمنا حواء. ومهما تدخل
السفهاء في المحاولة ودخل الدسيسة بيننا. هناك أشخاص ضعفاء، هناك شخصيات ضعيفة تحاول دائما أن تغلظ في قلوب المصريين، تجعل قلوبهم غليظة، ولكن هناك الحكماء وهناك إخوتنا المصريين المسلمين المتفهمون لهذه المواقف. وإن رأيت شخصا مسيحي إن كان يأكل سهوا في الشارع أعطه العذر، فلربما يكون مريضا أو يكون مصابا بمرض سكري. نحن أخوة، نحن عطفاء على جميعنا. شكرا أحبائي وأعزائي، وأهنئ إخوتنا المسيحيين الذي أنا منهم بعيد القيامة المجيد، وباقي عليه 3 أيام، اليوم الذي قام فيه السيد المسيح من الأموات وانتصر على الشيطان وانتصر على الموت ذاته. الله الذي أحياه أقام من الأموات، ابن الله الوحيد. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ومهما كانت الشتائم ومهما كانت التعليقات ومهما كان السباب والشتائم، نحن لدينا صليب، لدينا صليب أي الألم، فنحن دائما نشعر دائما بألم متى إذا كان لنا أخ حزين أو يتيم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، وأهنئ كل المصريين تهنئة سعيدا وصياما مقبولا، واليوم الذي صام فيه المصريون أجمعين مسيحيين ومسلمون. مساء الخير أحبائي وأعزائي، مع قناتكم قناة الملكة والأمير. الفيديو السابق اتكلمت عن أبونا زكريا القمص، وبعض إخواتي المسيحيين زعلوا اتضايقوا مني إن أنا اتكلمت عنه وقلت إنه ما يصحش يقول هذا الكلام. كل واحد وليه وجهة نظره، لكن أنا شايف إن إحنا لازم نعيش إخوات مع بعضينا. وبالرغم من كل ذلك أنا لم أدين أبونا الموقر المحترم أبونا زكريا، ولكن الاختلاف في وجهات النظر مش معنى كده إن أنا مش بحبه، بالعكس أنا بحبه وأحب أسمعه. لكن أنا بقول إن السيد المسيح لما جه بشر ما أدانش حد وما نقدش حد، وكل واحد وليه أسلوبه. وبالرغم من ذلك إلا أن هناك تعديات وسفالة من أشخاص وشخصيات سيدة غير مسيحية تقوم بالتعدي على فتيات مسيحيات في المترو بسبب ملابسهم الحشمة. نعم، جبريل يطالب بقصاص ضد السيدة المعتدية على فتيات مسيحيات في المترو بسبب ملابسهم. الموضوع في مداخلة تليفونية مع المستشار نجيب جبرائيل رئيس منظمة الاتحاد المصري لحقوق الإنسان، حيث انتشر فيديو على مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا الفيديو في المترو، حيث ظهر في الفيديو سيدة غير مسيحية تعتدي بالضرب على فتيات مسيحيات اعتراضا منها على الملابس التي يرتدونها، وشتمت الفتيات بأبشع الألفاظ، مع أن الملابس التي كانوا يرتدونها فتيات تلبس ملابس عادية وتيشيرتات بنصف كم. وقامت بنشر الفيديو طالبة في سياحة وفنادق وتدعى مارينا وميرنا وإيناس، حيث أضاف جبرائيل أن هذا الفيديو يشير إلى 3 حقائق. الحقيقة الأولى أن تلك أصبحت ظاهرة، خاصة بعد واقعة فتيات كلية الآداب في جامعة طنطا، حيث اعترضوا على فستان الفتاة، وكذلك الواقعة الثانية في بعض الأماكن العامة. ثم تأتي القامة الكبرى، وهو اعتداء سيدة على فتيات مسيحيات في المترو. وأشار جبرائيل أن الفتيات كانوا منهم مسيحيين ومسلمات. فيتساءل جبرائيل: هل ظهرت مرة أخرى جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر؟ ويوضح جبرائيل أنه كانت هذه الجماعة منتشرة أيام حكم الإخوان،
حيث تطلع هذه الجماعة الأتوبيسات ليفصلوا ويفرقوا بين البنات والأولاد، وكذلك الميكروباصات. وفي جامعة عين شمس كان الطلاب ينظمون لعمل مسرحية، فقامت جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بهدم المسرح، فأضاف جبريل. وهكذا مرة أخرى جماعة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في صورة سيدات يتعدون على بنات طالبات كلهم براءة، وأشار جبريل أنه رأى الفيديو والبنات يرتدون ملابس محتشمة. وأصبحت هذه السيدة تمثل ظاهرة خطيرة، ولابد أن تعاد النظر في مثل هؤلاء ويتم القبض عليهم ويتم محاكمتهم. فهذه التهمة الحقيقية التي تعتبر ازدراء للأديان، وهذه التهمة الحقيقية لتهديد السلام الاجتماعي، وهذه التهمة الحقيقية التي تسعى إلى الفتنة الطائفية، وهذه أيضا التهمة الحقيقية لإحداث خلل في المجتمع. فمثل هذه السيدة لابد أن تحاكم بعدة تهم تضر بالمجتمع. إن مصرنا الحبيبة، مصر التي بها مسيحيين ومسلمون منذ آلاف السنين، ونحن إخوة، وتربطنا السلام ويربطنا المحبة. إننا دخلنا في حروب كثيرة وسال دم المسيحيين ودم المسلمين، ودمنا جميعا أصبح في دم واحد. لنا أب واحد أبونا آدم، وأم واحدة أمنا حواء. هناك كثير من تختلف. انظر إلى يدك، أصابعك جميعها مختلفة، ليس هناك صابع مثل الآخر. كل شخص وله آراؤه، كل شخص وله نظرته، كل شخص وله إيمانه، كل شخص وله معتقداته، كل شخص وله الحق أن يعجب بمقالاتي أو فيديوهاتي، وكل شخص له الحق أن يقوم بإهانتي وشتيمتي، وكل شخص له الحق أن يقوم بالإعجاب بفيديو. أنا لم أتهم أحد. كل ما تريد أن تفعلونه افعلونه. كل ما يريد أن يقول إنني ضعيف في اللغة العربية، حسنا، إنني ضعيف في اللغة العربية وأقوم بتحسينها على قدر من الإمكان، لكنني أعشق كل مشترك يقوم بمشاهدة فيديوهاتي وبتعليقاته، سواء كانت إيجابية وسلبية. ولكن كل ما أقوله أهنئ جميع إخوتي المسيحيين بعيد القيامة المجيد، وأهنئ إخوتنا المسلمين بشهر رمضان الكريم المعظم لهم بالنسبة لهم، وبعيد الفطر المبارك أيضا بالنسبة لهم. كلنا أخوة، كلنا أخوة، كلنا أخوة. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. بصلوات وبركة البابا تودروس، البابا المعظم الأنبا تودروس، بابا بطريرك الكرازة المرقسية. وندعو من الله أن يقف بجانب رئيسنا الرئيس عبد الفتاح السيسي، وهذا ليس نفاقا، ولكن ديننا المسيحي سمح وطالب مننا أن نصلي من أجل الرؤساء، والكل وجميع المسيحيون يعلمون في ذلك أننا في القداس الإلهي نصلي من أجل رئيسنا المحبوب. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ومنتظر تعليقاتكم ولايكاتكم، ولكم الحق أن تقولوا في حقي ما تشاءوا وما تريدوا. أنتم تقولوا ما تقولونه، لكن في الآخر أنا بحبكم. شكرا، وسلام الرب يكون معكم، آمين. ويا رب دايما تعيشوا في بصخة، في فصح مجيد، في عهد المذبوح الذي ذبح من أجلنا وتم البصق في وجهه وشتم. واليوم يهوذا الإسخريوطي الذي يسلم المسيح لليهود بالرغم أنه كان أمامهم في كل حين، ولكن إرادة الله، إرادة السماء، أن تسبق الأحداث وأن تتحقق النبوات، ويقوم يهوذا في نفس الوقت الذي باع مسيحه ب30 من الفضة. تقوم المرأة الزانية وهي تغسل دموعها وتغسل وجهها وترمي بأجمل وأغلى عطر على مستوى العالم، وهو بقيمة عام، أغلى الأثمان بفلوس
يعني كتيرة جدا جدا جدا، وبتحطها تحت قدمي المسيح. نحن يا ربي نقدم لك المحبة، ونسجد لك ونقول احنا يا ربي منتظرين يا مخلصنا. أصلنا أشعنا يا ربي، خلصنا من الخطية التي نعيش فيها، خلصنا من المرار والغلاء والوباء، وانقذنا واجعلنا في ملكوتك، واجعلنا سارقي الملكوت كما سرق اللص اليمين الملكوت. وقلت له الآن اليوم تكون معي في الفردوس. فلتكن هذه الكلمة لنا يا رب، ولتكن لي اليوم تكون معي في الفردوس. أحبائي، شكرا لكم، قد أطلت عليكم الكثير، ولكم مني الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم. آمين.